إسرائيلي إن انفجارا وقع قرب مفاعل ديمونة نتيجة لصاروخ سوري مضاد للطائرات تجاوز هدفه. وكانت رويترز أفادت بيدوي انفجار سمع على بعد 90 كيلومترا من منطقة أبو غرينات القريبة من مفاعل ديمونة بمنطقة النقب، وذلك قبل دقائق من تلقي رسالة نصية من الجيش الإسرائيلي حسب مراسل الوكالة. وأشارت الأخيرة إلى أن صفارات الإنذار هذه تنشط بشكل عام أثناء الهجمات الصاروخية. معنا المراسل إذن من هناك وليد العمري. وليد، أهلا بك. إذن ما التفاصيل؟ التفاصيل وفق ما أورده الناطق باسم الجيش الإسرائيلي هو أن صاروخ سوري من نوع اس-5 كان قد أطلق باتجاه منطقة ديمونة، وأن هذا الصاروخ حسب بيان الناطق العسكري الإسرائيلي جاء انزلق عن هدفه وتحول بهذا الاتجاه. كان ضمن عملية إطلاق صواريخ باتجاه مواقع إسرائيلية في منطقة الجولان، لكنه انزلق إلى منطقة بعيدة باتجاه ديمونة، وهو ما دفع إلى تشغيل صافرات الإنذار في المنطقة غاد في الكامل في منطقة النقب. ولم تذكر أي تفاصيل بخصوص وقوع أضرار وما إذا هذا الصاروخ قد وصل إلى هدفه أم أنه أسقط في الطريق. البيان العسكري الإسرائيلي أضاف أيضا بأن الجيش الإسرائيلي قصف قبل قليل مرابط ببطاريات صواريخ من بينها الموقع الذي أطلق منه هذا الصاروخ في منطقة دمشق، وأنه قصف عدة مرابط في تلك المنطقة، لكنه أشار إلى أن الصاروخ كما يبدو انزلق عن اتجاهه وهدفه، ولم يكن المقصود هو توجيهه باتجاه مفاعل ديمونة. طيب، ننوه أيضا لهذا العاجل بحسب وكالة الأنباء السورية 4 جرحى في صفوف القوات المسلحة وخسائر مادية نتيجة قصف إسرائيلي مصدره الجولان المحتل. يعني وليد، ماذا يمكن أن نعلق بشأن هذا؟ هذا ما جاء أيضا أن كان هناك قصف جوي إسرائيلي بالصواريخ أيضا إلى عدة مرابط وأهداف سورية في منطقة دمشق. النيران أطلقت عليها من داخل إسرائيل، من داخل منطقة الجولان المحتل ومن الأجواء المحيطة. وحسب ذلك جاء البيان بطبيعة الحال هناك تقريبا بشكل أسبوعي عملية غارات أو هجمات إسرائيلية تهدف مواقع في سوريا، خاصة منذ بداية العام الحالي. إسرائيل صعدت من هذه الهجمات. هذه المرة تقول بأن هذا القصف جاء في ظل انزلاق هذا الصاروخ الذي أطلق باتجاه منطقة ديمونة في الواقعة في النقب في جنوبي إسرائيل، أي على مسافة بعيدة جدا تزيد على 300 كيلومترا عن الهدف الذي وجد فيه. لكن الجيش قال بأن قصفه للأهداف السورية جاء بعد انطلاق هذا الصاروخ الذي وصفه أنه من نوع اس-5 وأنه أطلق بهذا الاتجاه. لذلك قامت الطائرات وقواعد الصواريخ الإسرائيلية بقصف الأهداف في منطقة دمشق وداخل سوريا. طيب، يمكن أن نسأل هنا أين المضادات الصواريخ الإسرائيلية؟ واضح بما أنه لم تتضح حتى اللحظة ما إذا الصاروخ السوري وصل إلى هدفه أو سقط في مناطق داخل إسرائيل أو في محيط مفاعل ديمونة. يبدو أن الصاروخ اخترق، ويذكر بأنه قبل نحو 3 سنوات كان صاروخا سوريا آخر قد أسقط طائرة إسرائيلية كانت ضمن سرب طائرات هاجم أهداف في قلب سوريا، وقد أسقطها ولحقها وأسقطها شرقي حيفا في حينه. بمعنى أنه أيضا هناك تكنولوجيا مضادة حتى للمضادات الأرضية الإسرائيلية، وإن كانت بالجانب الإسرائيلي حديثة جدا وحديثة للغاية. أما مسألة أن يشير البيان الإسرائيلي إلى أن الصاروخ السوري كان قد انزلق عن مساره أو عن هدفه وسار باتجاه ديمونة، أو أنه أطلق عن قصد أو عن دون قصد، فهذا يؤشر إلى أن إسرائيل تحاول أن تحافظ على مستوى الهجمات أو على مستوى عملياتها بمستواها الحقيقي دون أن تفجر حربا أو تفجر حربا شاملة سواء مع سوريا أو مع إيران مثلما كانت تردد. طيب، ماذا عن التداعيات يعني مثل هذه العملية الآن في هذا التوقيت؟
الأجواء متوترة بطبيعتها، خاصة بعد التصعيد الذي شهدته الهجمات في قلب إيران من قبل، وأيضا الهجمات الإسرائيلية المتواصلة ضد أهداف تقول إسرائيل أنها تابعة تحاول أن تحد من التموضع الإيراني في سوريا. إسرائيل لا تخفي، وكانت هناك تصريحات لوزير الدفاع الإسرائيلي قبل أمس تحديدا أو أمس الأول، وهدد فيها بأن إسرائيل لن تظل مكتوفة الأيدي، وأنها لن تقبل لا بالتموضع الإيراني في المنطقة ولا أيضا بما يتعلق بالمشروع النووي الإيراني. وقالها صراحة